صباح الخير عليكم، كي صبحتم هاد العشية؟ معكم محمد جمال طالب. على بالي ما حش remarquer بلي غبت بزاف، كيما حش remarquer بشعري كي راه طالع ما حبش يهبط، ديروا هكا الله يحكم الكوبا تاع بوتفليقه تاع بكري. ça va شويه، لاباس الحمد لله. واش راكم اسيدي؟ على بالي بلي عندي بزاف ما بانش، على بالي راكم تعرفوا شغالات، قلت لكم جمال راكم تعرفوا نخدم كدا naviguer، صباح ربي يفتح يرزق. اسمعوا، الله غالب كي ما يكونش عندي حاجة intéressante ن partager ها، الله غالب ما نقدرش. كنت خدام كدايا ودرت فيديو وحطيت هذوكا وجيت باش نقول لكم اذا حبيتوا تشوفوها راني حطيت هذوكا في يوتيوب، ان شاء الله حطيتها، ان شاء الله تحطت هاي لك. على كل حال والله غير اول فيديو مع خويا كريم، ها والله غير فيديو مع كتبتها كاع، والله غير هكذا كانت اول رحله تاعي مع خويا كريم خارج الجزائر. والله غير كانت قوة قوه، ما تقدرش تصوروا شحال جوزتها خلوي مع كريم. شغل ان شاء الله ندير les voyages بزاف مع خويا كريم parce que نرتاح ونستخلوى بزاف، vrai نستخلوى، شي لعب ولا قصره، صح نكون خلوي، والله غير صح نكون خلوي bien، شغل نتفاهموا ما بيناتنا. وان شاء الله تعجبكم الرحلة هذه. كانت في تونس، عرضونا l'ONTT، l'office du tourisme national تاع تونس، قالوا لنا رواحوا شوفوا تونس. قلت الله يربح، نجي نشوف تونس انايا. بصح وشنو، كانت rapide، 6 ايام درنا شحال quatre villes، تما شوية مقصحات، ما شفتش كاع تونس. ولينا ان شاء الله تونس بالعتروس باذن الله. بصح وشنو، هذه الفيديو الاولى برك، وان شاء الله تعجبكم. واللي حاب يشوفها واش يدير واش يدير، ما سمعتش زفيط الريطيطي وزفيط الريطيطي وطلع طلع طلع الفوق، طلع لي نقول لك طلع سيدي، طلع ريح مجاع. تحبوا ما نديركمش فيديو، OK ما نزيدش ندير، تحبوا هكذايا فهمونا قولوا لنا. راك ناجح يا الله يبارك كثير تنجح، راك ناجح. انا نقول لك ما تنجحش ما يكون كندا ما تنجح، problème فيك اذا ما نجحش كندا. هذه الحاجة اللي الانسان لازم يديرها في بالو، même شغل تتعبي تخدمي ديري كذا، انت شغل ما تكليش على ربي وما تشوفيش باللي شغل باش وقت الصلاة زعما ما تعطيلوش حقه وقت الصلاة، بعد certain moment شغل تولي تحسي راك بلا كي تجري مور الدنيا، هذه حياتك تجري مور الدنيا. فرحت يا استاذ تاع business class، عندك شغل espace تروح تاكل فيه. شوفوا هاد تسمى la veille شو يدرضوا عليا. avant-première. يدرضوا عليا هادو، c'est bon مريض الله غالب، شاف لازم بالي صراكم problème تهاوشتو تشوفوا فيديو تاع جمال مع الطب، ما كاش كاين، ما كاش كاين، ما كاش كاين، ما كاش. وين راهي؟ عاود نحيتها برك parce que صرا لي petit problème، نعاود ن régler ها ونعاود نحطها ان شاء الله. لا غالب لا غالب، ما تبداش تشلفوا عليا، لا غالب قدر الله ما شاء فعل. ها كيف سيدي، بصح نعاود نحطها، فيها خير ان شاء الله، فيها خير. دوكا مع من راني؟ يعني مع حبيبي العزيز ريضان، الراعي الرسمي للبروده. شريكي قريب تخلص حكايتك وخلاص دوكا وداخل فصل الشتاء، البرودة من عند ربي، تسمى vrai راح نرمي لك الماء، اتهلا. Finalement عاود حطيت الفيديو خاوتي، قرقتكم راسكم، لا لا جات راحت ولا جات راحت ولا جات راحت ولا هاي ولا دوكا حبيتوا تشوفوها، طلع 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 طلع، ما طلعش ما طلعش، شفا مليح على وجهي، شفا مليح على وجهي. يعني هابط دوكا الحراك، نتلاقاو لتما ونشوف كاع كيما راكم لما تشوفوا الفيديو، نتلاقاو من بعد، نتلاقاو في Alger centre هكذا. طلع باش تشوف الفيديو مليح تجيح، وهو العتروس العمر والكبده، العمر والكبده، نموت عليك نموت عليك. واو جالي غاتري يا خاوتي، c'est que دارها بيا انسان ماكش داير في بالي كاع. والله ما على بالي، وطلع وانا نطيب لك يا اخو، علاش؟ جيت ميت بشر والله ما كليت حاجة. يا ما طيبت لك gnocchi ومنا. ولفني الولف صعيب يا والله غير. دير كي شغلك صايم. هبط دير، قلت باينة مضمونه عندي ياسين كدا نفطر كدا ونجي رايح. حراك اليوم اجا صايم يا فكرني في رمضان. وين راه؟ هاي وين راهي الطوموبيل؟ افتح افتح. مقبله تكبرت خاوتي والله غير تشوفوا l'action. اصبر تكبرت قلت له نفطر عندي ياسين. ما تقعدش يا عجبي يا شريكي طعام دوكا. اي يا يما سخانه زيد تقولي لي في حمام. دوكا تستبن بسم الله، يا يما طعام الحميصه، قلت له مقبله طعام الحطب parce que طبسي تاع حطب. دوكا ولا بنين بسم الله. اسمع فيه حصلت لي هبط تاقه نموت حمامه. كل كل ما تدريش بلي فيها الدجاج مقبل. وين ما كان لا دجاج لا والو، غير الحميصه. باش تكون الحراك تقدر تعيط فيها خير. Bon appétit خوتي، حب الوطن يبدا بحب l'estomac. فرح l'estomac ديالك تفرحك يا الله. غير رجعت يا خاوتي، حق الله غير رجعت. الفيديو هذيك حبلتني مزية تحطت والله غير مزية. انا راهي ولا مع الشيخ ياسين حفظه الله حفظه الله. شكون ولا ويخطب؟ يهبلوا في الدوباب يا قالوا له انت. انا retard شوية على كل حال في المشية. صلينا في بيلكور، انا رايحين حبه حبه. ايه الماكلة. الله غالب، والله غير جات، سبحان الله، والله سبحان الله. والله غير يحبوه. شوفوا غير جالية سلم عليه، واش داروا بينا؟ داروا بينا القطاط. شوف وين راهم القطاط؟ زعما راحوا عليك. واش جبت لهم انيس؟ من ال pâté. ال pâté، والله غير يحبهم انيس ويحبوك. انيس والله غير هايل. قلت لك ده هايل يا الحلو. يا الحلو. هذه قديمة، هذه لحقت لك، لحقت وراها لك بابا، قول والله. les hommes يا الله ينورك خويا انيس، les hommes ما نحبك. ما الله ينورها عليك، ما بنت ينورها عليك يا حبيبي. شوف القطوط كاع يحبوك، الناس كاع يحبوك، الله يحفظك حبيبي. شوف الله يزوم.